السلام عليكم، صحة فطوركم. Toujours محل اكرام ليكس. Toujours كيما عاودناكم مع les couleurs هادو كاع جلاليب. Bon هادي منا sur la gauche بال crêpe، هادو بالمليفه. نديرو معاكم دوره. بسم الله. وراي دخلت اليوم البلغه، normalement الساعة قصنا فيديو. المحل في رزيو، طلعت على foire بحير. مرحبا بكم، السلام عليكم. Toujours انا مع القرعة. ان شاء الله ال live ان شاء الله نديروه مور العيد كي نحلوه في السيمانة ولا. هاد السلعة كاع اللي راه هنا marocain. السلام عليكم ومرحبا بكم.